مرحبا بكم على قناة روتين دو دو سور كوكاينوشكا. اليوم جبتكم الوصفة تاع فلان باتيسي سون بات بطريقة سهلة واقتصادية ومتتعبش وتجي والله كيما اللي في يشروهم. واش نحتاجو في هذه الوصفة؟ نحتاجو في الفلان باتيسي 1 لتر دو لي، 1 لتر، un verre de maïzena ou le verre taillé تاع 240 مليلتر، 5 حبات بيض 5 كوب، وثاني كاس سكر نقصتو شويه، ولا فاني كي يطيب الخليط نديرو من 2 ل 3 باش تروح لنا ريحه البيض. نعاود لو لي 1 لتر، 1 verre de maïzena 5 كوب، un verre de sucre cristallisé et 2 ou 3 cuillères de la vanille. Il y a de préférence la vanille liquide fait les desserts. Mais اللي ما عندوش معليش. نبداو بلا فاصون de la préparation تاعنا تاع الفلان. نبداو شنو؟ بسم الله. On met le verre de maïzena. Le sucre, سكر cristallisé. نخلطهم on mélange. ومن بعد نديرو ان بو لا كونتيتي تاع 1 لتر، نديرو شويه باش يذوب لنا لا مايز، وهذا نحطو في وهذا نعاود نوليلو من بعد. نخلط بيان نخلط بيان لا مايزينا والسكر مع شويه تاع حليب. on mélange la maïzena, le sucre et un peu de lait. ومن بعد on rajoute les œufs un par un ونخلطو حتى يكملونا الكميه كامل. ومن بعد on rajoute le lait في لو ميلونج هذا كاع ونحطوه dans une casserole ونخلوه sur feu moyen حتى يولينا خاثر. كي يولينا خاتم نطفو عليه ونحطو معاه 2 grandes cuillères à 3 de vanille. ويكون الفوق تاعنا شعلناه 180، نحطوه في النص تاع في الوسط تاع الفوق ونخلوه يطيب واحد اون دمية جوسكا 45 مينوت من التحت. ومن بعد ان كاردور من الفوق حتى يتحمر لنا. دوك نوريكم الطريقه كيف نحركوه في الفوق دوك في الفرن. البيض là, on met le verre de maïzena, le sucre, سكر cristallisé. نخلطهم on mélange. ومن بعد نديرو ان بو لا كونتيتي تاع 1 لتر، نديرو شويه باش يذوب لنا لا مايز، وهذا نحطو في وهذا نعاود نوليلو من بعد. نخلط بيان نخلط بيان لا مايزينا والسكر مع شويه تاع حليب. on mélange la maïzena, le sucre et un peu de lait. ومن بعد on rajoute les œufs un par un ونخلطو حتى يكملونا الكميه كامل. ومن بعد on rajoute le lait في لو ميلونج هذا كاع ونحطوه dans une casserole ونخلوه sur feu moyen حتى يولينا خاثر. كي يولينا خاتم نطفو عليه ونحطو معاه 2 grandes cuillères à 3 de vanille. ويكون الفوق تاعنا شعلناه 180، نحطوه في النص تاع في الوسط تاع الفوق ونخلوه يطيب واحد اون دمية جوسكا 45 مينوت من التحت. ومن بعد ان كاردور من الفوق حتى يتحمر لنا. دوك نوريكم الطريقه كيف نحركوه في الفوق دوك في الفرن. البيض
la recette elle est très réussie. درتها plusieurs fois ما تنشبعش sans pâte بلا ما نديرو لها لا باس تاعها من تحت لاباط وتجي كوم اللي تتباع برا. وهذه تحيه خاصه لصاحبتي رزيقه اللي تحب الفلون درتها لها في خاطرها demandait la recette. انا عطيت لها لا recette. هذيك on a mis la quantité كامل تاع les œufs. شوف شي ولينا الميلانج. دوك نكمل نفرغوا عليها لو ريست تاع 1 لتر ونحطو dans une casserole ونوريكم sur feu. Voilà le mélange. Donc on rajoute le reste تاع 1 لتر. فرغنا l'autre moitié تاع الحليب اللي قعدت. دوك نخلطوها ونحطوها dans une casserole sur feu moyen sans cesser de remuer حتى تولي ولينا لو ليكيد هذايا خاثر. بعد نوريكم واش نديرو به. هيا sur feu. هانيك sur feu moyen on remue le mélange maïzena, les œufs et sucre حتى تولي le mélange تاعنا خاثر. نطفو عليه ونديرو له 2 à 3 grandes cuillères تاع لا فاني ونحطوه في هذا المول. نفرغوه في هذا المول اللي يروحو فوق يكون لو فوق بريشوفي à 180 degrés. نطيبوه بوندون 1 heure. نديرو له 45 minutes من التحت حتى نشوفوا لي بور بداو يحمروا. نشعلوا عليه من الفوق يكمل حتى يولينا يكوش دوغي. à tout à l'heure jusqu'à l'obtention تاع هكذايا. on éteint le feu ونفرغوا عليه 3 مغارف كبار تاع لا فاني ونحطوه في الفوق. à tout à l'heure. هاوليك بعد ما on a versé le mélange في هاد لو مول. هاد لا كونتيتي تاع الفلان باتيسيي سون بات لازم ان مول دو 26 سنتيمتر. نحطوه في الفور كيما قلت لكم. يتطلب هادية لا كويسون تاعو 1 heure من التحت. دوك نشعلوا عليه من الفوق واحد 10 مينوت لو طون يحمر لنا بيان ونعاود نوريكم. يمكن نوريكم كي يطيب كامل توتالور. هاوليك لو فلان باتيسيي بعد ما طاب نخلوه برا حتى يبرد كامل. كي يبرد نحطوه في الفريجيدار من 4 heures الفوق ومن بعد نديروا له ان ناباج بلا جولي وكي نوجدوه في الطبق التقديم. Notre flan pâtissier après cuisson on le laisse sur le plan de travail. Après on le met au frais pendant 4 heures. Au moment de servir on va le décorer avec un nappage de la gelée. À tout à l'heure. هذيك الفلان بعد ما برد في الفريجيدار pendant 4 heures باش يعني يذوب شويه جولي. وندير شويه غاناش من الفوق هكذايا. هايليك ومن بعد نقطعها ونوريها لكم واش هي طيبه. ونتمنى تسيو هاد لا غوسيت. Elle est vraiment magnifique. À très bientôt.